شلون نحصل على هاي القسيمة ونفتح الصندوق الكرولوس بشكل مجاني مثل ما تشوفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا متابعينا الأحباء. قبل ما نبدأ بالشرح خلينا نصلي على النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. طبعا شرحنا اليوم عن المهرجان الوحي الموسيقى، وراح أعلمكم شلون نحصل على قسائم مال صندوق الكرولوس بشكل مجاني. هسه راح أعلمكم الطريقة شلون، بس أتمنى من عندكم تنطوني لايك وتشتركوا بالقناة فضلا ولا أمرا حتى نستمر بيجي فيديوهات شروحات البوبجي. مثل ما تشوفون عندنا هنا ايش مكتوب؟ مكتوب مهرجان واحات الموسيقى. عندنا هذا أول خطوة، نيجي هنا وندوس انطلاق. لما تجي هنا اكو كم مهمات هنا تطبقوا، مهمات حيل حيل بسيطة تطبقوا وتحصل على هذول العملات، بهذول العملات تشتري قسايم. عندنا أول مهمة هنا ايش مكتوب؟ مكتوب مدخل مهرجان الموسيقى. راح نروح على هذا هنا نشوف. هسه هذا أول إنجاز أنا مكمله. شوف ايش مكتوب، خصص خاتم الدخول الخاص بك مرة واحد. هسه هذا أنا مكمله، بس راح أروح أعيده مرة الأخ. وين نروح؟ نروح على اليمين، مكتوب تخصيص، نجي هنا مثل ما تشوفون. إيه هذا هو. عندنا هذول الشغلات ألوان وتيب لاصق ما أعرف شو يسموه، المهم أنت بكيفك تبدله وخلاص. هذول كله لاصق ماليته تخلي ماكو فرق. لما تكمل يعني تسوي تكميل قبل راح يطبع، وتسوي مشاركة، لا تنسى لازم تسوي مشاركة لأن هذا مهمتين. إذا ما تسوي مشاركة بس واحد يكمل فوق الجو راح يبقى. هسه سويت مشاركة، شوف هنا ايش مكتوب، تم الجمع خلاص. منظره ما يفيدنا، بس ليش جينا هنا حتى كملنا المهمة من. شوف هسه هنا راح يبين دقيقة، شوف تجي تكمل المهمات هنا تجمع هذول الفلوس، إذا ما تكمل المهمات كله هنا ما تقدر تجمع هذول الفلوس دقيقة. بس دير بالك لما نجمع هذول الفلوس هذول النقاط ما راح يجيك مباشرة على المتجر، تنتظر شوي نص دقيقة دقيقة بعدين يجيك. لأن جمعت بالبداية ايش قد 32، هنا ما قد جمعت 4 لو 6 مثل ما تشوفون بعده 32 وهو. المهم نجمع هذول كله ونكمل المهمات كله وننتظر شوي من حاله راح يجي. شفتوا وصلني صار 36 دقيقة. هذول الفلوس مرات بساعة يصل مرات يتأخر، بس يمكن بصوت النت، أنا نتي ضعيف. هسه هذا كمل، وين نروح؟ راح النص، مكتوب خيل الموسيقى، روح على هذا بالنص. عندنا هنا راح ينطينا كم مفاتيح، شايفين هذول المفاتيح مال الموسيقى؟ شوف هسه هنا عندنا 4 آلات، مو كل آلة نختار لنا واحد منهم، أنت بكيفك هي تختار ماكو فرق، بس المهم يكمل كله خلاص. اختارت هذا وراح اسوي حفظ، ولما نكمل نسوي مشاركة. بس هسه ليش ما انطاني نقط مرة الأخ؟ لأن أني هالمهمة كمله المدي هذا ما انطاني نقط، يعني هذول المهمات باليوم مرة واحد نقدر نكمله مرة واحد باليوم، لأن أنا شفت مكمله على البداية هذا ما صار مرتين، ما يصير مرتين. وهذا صندوق كورولوج. ايش وقت نجي هنا لما نجمع العملات الكل ما كمل المهمات ما ينطيني عملات، نروح نبدله ونشتري قسيمة. لما نشتري قسيمة ونجي على صندوق نفتحه بشكل مجاني. عندنا هذول الرابع خانة وخامس خانة، هذول بعد باقي بعد مو حاضر، شوف تاريخ ماله يعني بعد باقي مدة ماله مو حاضر. هسه نجي على المتجر، هذا المتجر شباب شايفين هالقسيمة؟ القسيمة هو تشتري 60 عملة. أنت بكيفك يعني إذا ما تريد تشتري هالقسيمة عندك هذول الشغلات همين، هذول هم تقدر تشتري، بس من عدا هذول المكتوب بال UC، هذا بال UC ما تقدر تشتري إلا بال UC. هسه عندنا هذا الفوق على اليسار، هذا الرقص هذا نقدر نشتري، وهذا الرقص لما تشتري ما راح يصير مؤقت، راح يصير للأبد، بس لازم تجمع 900 عملة. 900 شلون تحصل عليه؟ يعني إذا أنت باليوم تجمع 50 أو 60 أو 40، أنت عندك 30 يوم، يعني أنت تقدر تجمع 900 خلال 18 يوم 20 يوم، خلي 25 يوم، يعني لا باليوم مرة واحدة تجي على اللعب. شباب هسه أني مجمع 40 نقطة. عندنا هنا ايش يقول؟ عندنا هذا مهمتين، شلون نكمل هالمهمتين؟ شباب عندنا ثاني واحد مكتوب يقول ابقى في اللعب لمدة 120 دقيقة، يعني إلى باليوم تبقى 120 دقيقة باللعب تاخذ 10 نقاط، يعني أنا مجمع 40 نقطة ويا 10 نقاط راح يصير 50 باليوم. وعندنا المهمة الفوق أول واحد شلون نكمل هذا؟ هذا يراد لك UC. شوف ايش مكتوب يقول استخدم 45 UC على صندوق كورولج. هتروح على الصندوق ماله وتصرف 45 UC وراح تحصل على 20 نقطة. خلينا نروح على الصندوق ونتأكد من وين صندوق ماله. إيه هذا هو. طبعا هذا الصندوق باليوم تقدر تفتحه ب 18 ده باليوم مرة واحد، بس مثل ما قلنا ال 20 نقطة عشان نحصل عليه لازم تصرف 45 شد عليه، يعني 18 ما يصير. هسه أنا راح أروح مرة الأخ. تمام أسهل 45 كمل، نروح نطلع من هنا. نرجع مرة الأخ على المهمات. هذا شو اسمه كان؟ مهرجان الموسيقى. هسه وين نروح؟ نروح على اليسار، شايفين النقطة الأحمر؟ ندوس هذا ونسوي جمع. أنا كان عندي 40، هسه راح يصير 60. هسه حاليا جمعت 60 نقطة، ونجي هنا إذا نسوي مشاركة هم راح نحصل على 15 نقطة الأخذ. تشوفون؟ هسه وين نروح؟ راح نروح نشتري القسيمة. هي القسيمة هي 60 عملة نشتري، بس هالقسيمة 5 مرات نقدر نشتري بس، وباليوم مرة واحد. هسه ايش نسوي؟ نروح على الصندوق ماله، نفتح الصندوق ماله مال كورولج، ما اعرف شو اسمه. هين هالقسيمة راح نفتحه بشكل مجاني، يعني اللي عندك هالقسيمة وتجي على الصندوق تفتحه بشكل مجاني، ما يروح ولا شدات. عاد انت بكيفك، اذا تعرف حظك ما خوش وما يطلع لك شي بالصناديق لا تجي هنا. يعني هذول الفلوس، هذول العملات اللي علمتك شلون تجمعوا، لا تشتري قسيمة مالها صندوق، اشتري لك شيء مثلا رقصة وشغلات كثيرة اكو بالمتجر، روح شوفوا وتأكد. هيا انه هذول الشغلات، يعني لما تريد تشتري قسيمة عندك هذا الرقصة وشغلات هذول تقدر تشتري. تمام عيني، ووصلنا الى نهاية الشرح. طبعا اذا استفادت من الشرح صلي على النبي، اكتب لي بالتعليقات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ولا تنسى لايك واشتراك بالقناة ليصلك كل ما لدينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.